Hello hello، اسمعوا، كنت قاعدة عم أطبخ فقلت تعالوا صوركم الأجواء معي وأخذكم معي بالطبخة. So قاعدة اليوم عم أعمل فروج وبطاطا. ف فروج وبطاطا بالفرن، هاي من الطبخات اللي لما بكون يعني ما بدي كتير أبدع، ما بدي كتير أحط effort وقصص، فبعمل فروج وبطاطا بالفرن، وكتير طيبة وسهلة وما بدها شي. فأول شي قصيت البطاطا، قشرتن، غسلتن، وهلا عم اقطعن لشرايح مثل هيك، مثل هيك، كثير لذيذين. انا من قبل ما كنت حب فروج ودجاج بالبطاطا. فروج وبطاطا بالفرن، فروج ودجاج بالبطاطا. ايه، بعدين صرت احبها لانه انا عملتها وضفت نكهاتي الخاصة، يعني ضفت مكوناتي السرية. فهذا فرجيكم كل شيء، بس اول رح اخلص تقطيع البطاطا. عندي كمان بحط لها بصل انا، ايوه بحط لها بصل. So رح اقطع البطاطا والبصل لشرايح مثل هيك. وعندي الفروج على طرف نقعته بخل وليمون لحتى بس تروح الريحة، إذا فيه زناخة، إذا فيه أي شي، فكلياتها بتروح. بس هيك. كيفكم؟ شو الأخبار؟ كيف رمضان معكم؟ مستحيل كيف عم بمرق بسرعة، يعني أنا يعني ما بعرف كيف اليوم عم يركض، يعني في كمية ركض بالموضوع وبالأيام اللي عم بتمر مو طبيعية. ما بلحق أعمل شي، بعمل شغلة بروح كل يومي، بعمل شي ما بعرف شو بصير، يعني كتير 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 الوقت عم يمر بسرعة، وأنا هالشي ما بحبه، بيعمل لي ضجيج، ضجوج، بضوج. Okay، دور البصل. So باخد بصلة كاملة. Okay، حاطة اليوم 4 قطع على الطبخة هاي لنشوف إذا بده يحموني من البصل. والله ال eye patches هدول يعني هن شو انقاذ، خاصة برمضان، كمية السهر اللي عم بتصير. صح اليوم كتير قصير بس الليل طويل، يعني عم نسهر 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 بشكل مو طبيعي. وأنا من النوع اللي كنت أحب السهر بس هلا بطلت أحبه، فموضوع السهر بزعجني وكثير بحس هيك عيوني بتتعب وبيطلع لي هالات و و و. فال iconic eye patches طبعا بيساعدوا بهالامور كلياتها. مستحيل كاني انام الساعة 7 وفي الساعة 7. Okay، رح اقطع البصل هيك لحتى شوفوا بفتحهم بهالطريقة، يصير عندي دوائر. شوفوا. So هاي بحطها بأرضية الطنجرة هيك. أنا بحب أعملهم دوائر أكتر شي، بحس شكلهم حلو، حتى هيك على الصينية بيطلع شكلهم مرتب. هيك فكفكهم كلهم حسب قد ايه بدكم بصل فيكم تحطوا، يعني إذا بتحبوه كتير فيكم تحطوا كتير، إذا ما بتحبوه كتير فيكم تحطوا قليل، وفيكم ما تحطوا أبدا، بس أنا بحس بيعطي نكهة حلوة للأكل. ف أتوقع هيك ما رح أكتر كتير. الأكل لإلي ولأوسي، دايما لما بعمل لاتنين أسهل شي الأكل للشخصين، مستحيل، كتير سهل. يعني شو لو بحط له اندومي بياكل. بس لا. بنفخ له بعمل يبرق ومحشي وقصص، كل هالأمور. شوفوا لي هالسوارة، شي فاخر على الآخر، ذهب. okay رح اخبي هي، ما رح اكتر كثير بصل، بس لا بحب البصل. okay رح بس هيك هيك، شلي مني سري مري خلي. okay so هون عندي البصل والبطاطس، البطاطس البطاطس. هلا رح احط عليها الفروج ورح نبلش بالتتبيله. رح نبلش نتبل ونخبص، وكتير مهم تلبسوا كفوف بهي ال step. بس انا رح اغير هدول، رح انظف شوي اللي قدامي عشان ما يكون مكركب. okay البطاطس البطاطس هو يعمل لك جو خالص، البطاطس البطاطس. okay طلعنا كفوف جداد. شفتكم تفحصوا، ما في شي تتفحصوا. البطاطس البطاطس. okay خلص كنت حاطة الفروج. وصلنا على الخلطة اللي تعتبر خلص يعني اخر step، وبعدين بنحطها بالفرن. so راح اخلص هاي، عندي كم شغلة اليوم لازم اخلصهم، عندي اجتماعات، عندي قصص. ف اول شي بدنا اياه هو الدبس. so راح احط اثنين من هدول. okay كلهم ضيفهم فوق بعض، بعدين ببلش اخلط. so راح احطها هاي هيك. okay حطيت كمان لبن. هلا رح ننتقل للبهارات. اول شي بدنا البابريكا مدخنة. so فوق بالغرفة عندي هيك. كتروا شوي يعني من البهارات، حطوا يعني كمية منيحة، لانه بعدين راح بحسها هيك بتروح الطعمة، ما بعرف ليش. بعدين بدنا بهار السمن العربي، فرح احط بهار سمنة، هاي بتعطي نكهة خاصة للزيت. بعدين شي لذيذ. في كمان بهار الثوم بالاعشاب بتحطوا كمان. عندي خلطة الفلفل والسماق. شو لذيذ. شي انا بحب احطه بالبطاطا بالفرن، بطاطا ودجاج بالفرن، بحب احط لها سماق. بحب اكتر لها سماق، كثير بحب السماق. يمكن السماق هو من البهارات المفضلة عندي، بحبه بالفتوش، بالسلطة، بالهي، بس بهي الطبخة. خلصنا من كل البهارات. هلا للشغلتين الاساسيين اللي هن الزيت. اهلين اهلين ابن عمي، تفضل. فرح احط كل الزيت. ايه مامي هون. okay كمان هلا رح اخلطهم، بس قبل ما يدخلوا للفرن رح احط لهم ماجي. بحط لهم تقريبا مكعبين ماجي، بدوبهم بالمي وهيك بطرشة فوقها، وبعدين hello بعملها. قلت لك شو صحن بطاطا بالفرن، يا الله، دجاج وبطاطا بالفرن. الله. بصل بصل، كتري البصل. حطيت لك بصل يا عفو الله، مشان تنسى اللي حصل. ايوه اعطينا. هذا مثل بيقولوه كثير مع البصل. okay فرح اعمل تخبيصات هلا بالكفوف. تمام، شو اخبارك؟ نحطها بالفرن وهي هي الطبخة. عملنا سمعت القمر. ما بدها شيء. في فوق. اي شوف. راح اخلطها هيك. بحس حالي ديكستر، تعرف ديكستر؟ بس احط الكفوف بحس حالي ديكستر هيك. شو وقعتي؟ ولا شيء، حالة وقعت. ديكستر معنا بالبيت. ديكستر هون. okay هلا ببلش الجد، واخلط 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 وبلشوا. يلا حطيت لك لبن. لك فنانة فنانة. بالعادة ما بحط لها لبن انا. انت فنانة. بس لانه فني هي please. شو هي كم تدفعي؟ ها؟ هي؟ بعرف بدفع دجاجي. بدفع دجاجي. دجاجي ماشي okay. يا سلام. okay wait، لا كمان ادفع، بدفع دجاجتين. ها. وهي. وهي بدك تدفعي لي مرتين. دجاجتين. يا سلام. okay so هلا بنضل بنخلط فيهم لبين ما نحس انه تماسكت الصوصات، تماسكوا الخلطات. اسأليهم. oops تماسكتوا. نهفها بأواخر رمضان هيك بتصير نهف. نهفها نهف. شو هي صارت الدجاجات؟ يا والله. okay وبس والله هيك ادعكوا. دورية والله لاكون طالع بشي بشي صحن. طبعا اسامة عندي هون شباك بالمطبخ. عم بحضر سنابات live. ايوه كل ما اطبخ بيحضرني live. بتذكرني بكافيتيريا المدرسة. ايه يكون في شباك. انه شو؟ كنت ادفع 3 ريال يعطوني منقوشة زعتر. كان بريال السنتر. شو بدك؟ انا عم اعمل لك دجاج وبطاطا بالفرن، ادفعني. يا والله. هي صاروا 4. بتعرفي مين بيحب هالاكلة؟ أحمد النشيط. جيبه عزمه. هلا بعزمه، بشوف شو عم يعمل. يا سلام. خلص شوفوا شوفوا لي هالنكهات هالأطعمة هدول، شوفوا لي هي. يا سلام، شوفوا لي شوفوا لي هدول. لك شوي الشعرية اي. بتعرف شو بحط لها؟ شو؟ سماق. ماشي، عم بتحط عم يوقع برا الصحن. هاي النكهة اللي قلت انه هذيك المرة قلت انه شي طيب، بس ما قلت لك شو حطيت. برافو. بس قلت للجميع هلا. ماشي. حط سماق، سماق بيعطي نكهة كثير طيبة بحس. من جوا. من جوا ايوه. ايوه جوا. okay. okay. wow الصحن. ها؟ رح احط سمنة، so سمنتي قربت تخلص، so بس رح احط ايدي وزدتها بأرضية ال شو بسموه جاط، ورح اعمل بس هيك، بس هيك افردها تحت تعطي نكهة طيبة. so هيك، وببلش اول شي صف صفطهم للبندورة، للبطاطا والبصل، بعدين الطبقة الفوق بحط الدجاج، صف فوق الدجاج، ووقتها بدخل بالماجي عشان تعطيها خلص آخر نكهة يعني. صف صفهم هيك، سهلة جدا جدا جدا، ما بدها شي هيك. okay كل شي عم يتجهز. خلاص خلاص ما بدي فلاتر مشان الله. okay كل شي على النار. حطيت البطاطا والفرن، الدجاج وبطاطا بالفرن. السمبوسكات رح اقليهم قبل ما يقدم بشي 5 دقايق. so هلا رح اعمل سلطة. so قلت جنب هاي بدها شي لبن، رح اعمل سلطة بلبن. so بدنا خس، بدنا خيار، بدنا النعناع و3 سنون توم وليمون، كلهم غسلتهم وحطيتهم هون. فرح بلش بالخس، رح اقطعه. وبحب مع هالاكلات بحب اللبن، يعني اي شي لبن مع هدول بحس انه هو ال combo الوحيد، ما في غير combo. هلا راح اخذ النعناع ونقطع النعناع. okay ما بحب هدول، برجع هيك، برجع بحطها. انا بالعادة ما بحب قطعتي هي، بحب القطاعة الخشب اللي عندي. رح اقص الخيار هيك. فطلع عندي ها ضيعت الثوم، طلع عندي الثوم والليمون، هذول رح اعصرهم بعدين اللبن. okay okay صار وقت الافطار. هلا خلصت السلطه. نارين نحن عنا سوء تواصل بالعيله. انا المفروض عندي عزيمه اليوم وما بعرف، وانا قاعده عم اعمل محتاره بالبطاطا والدجاج بالفرن، ما بعرف وين اروح فيها، وعاملتها قلت يلا انا واسامه بس بناكل وماما. بدخل على السناب نارين طالعه من البيت ولابسه ولابسه وانه شو تروح تجيب لي هديه وعباية جديده، يعني طالعتي للعزيمه. قال اليوم في عزيمه عند شيرين. انا يا لهوي يا لهوي يا لهوي، يلا وين اروح؟ عزمت هلا بعد الافطار بدنا نحضر مشهدك. ما شفتيه؟ بس على اساس ما شفته، بس بنرجع بنحضره. نرجع. انا صار لي 3 ايام عم بحضره. لا المهم قلت لها نارين والله ما بترجعي على البيت، بتجي لعندي يعني. انا اصلا ما كنت حارجع. كلي عندي هي والعزيمه غير يوم. بس شو هديه شيرين، شو هديه؟ انت هيك عادي بتنسي السمبوسك وبت هذا؟ سلمتك يا احترق. عم تمزحي؟ سلمتك يا اطيب هيك يا عفو. اعطيتك one job. thanks اوسي. جبر الخواطر اسامه. والله هلا رح احط لبن. عن شو كنا عم نحكي نارين؟ نسيت. يعني هديتك. شو جبتي لي هدية؟ شفتي ستورياتي ولا لا؟ لا والله. قولي والله. والله لا، محتارة بالفروج وبطاطا. اقلي هدول؟ ايه دول جبناهم مشانك. Thank you. ناري كثير بتحب شيرين، بس يعني شكلها السمبوسة. بيشبه كل شيء الا السمبوسة. ليش؟ وقفي طريقة. والله انا صورتهم قبل، شوف فرجيت شكلهم صورتهم. كثير سخن. ما تخربيها. طالعية. خدي شو سخن فيها؟ ها؟ انتي مثل ما بتمسك. ها؟ حط ايدها بالزيت. Okay، شو بدنا نحط زيت زيتون؟ اسامة are you okay ولا عم تعاني؟ ما عم تزبط. رح احط زيت زيتون حاولت. جوا. Okay. اعطيني منديل. وملح. ها ليش هون مي؟ أيوة. نملح وروح احط نعناع، نعناع يابس. مستحيل نارين. Okay رح احط نعناع يابس. وطيني. حطيه هيك. حرب. Okay so هلا رح اخلط. Okay. يعني ما حدا جاي؟ لا ما في عزيمة اليوم، أنا كنت على أساس أنت كمان مشغولة ما بتقدري. والله اليوم بتنطلي. Okay. هاد خيار بلبن؟ لا هاد سلطة اللبن، خس وخيار ولبن ونعناع وثوم ولبن و يعني خيار تلج. بلبن بس مع خس. ايه وملح. حطيت ملح؟ لا ما في ملح حواليكي. كذابة، حطيت ملح. Okay. توقعت بدي احط كمان ثلج لحتى يذوب وتبرد. Okay خلصنا اكل ورح افتح هديتي، بما انه يلا. نارين فكرة العزيمة اليوم جابت لي هدية من طناجرا. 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 في message؟ لا لا ما في message، هي فاتورة. لا اختي اعطينا كارت مشان تكتبي لي message. لو كان الحب عشقا لمت في خلص وصلت. هيامك. وصلت. Okay شو هالطنجرة؟ تكوني عن جد جايبتي طنجرة. ساعدك؟ Okay Wait wait في هي. هي؟ Which one لازم تفتحي بالاول؟ Okay رح افتح الصغيرة. يلا. بعدين بفتحوا الكبيرة. بس شو هالتغليف؟ شو هالتغليف الخطير؟ Swarovski x Rosenthal. مين تال؟ طنجرة؟ لا طنجرة للشاي. تمزحي؟ Oh my goodness. شو هذا؟ بيت شاي؟ Teapot. شوفي الغطا. جوي الاخضر، داخله ب mood الاخضر، شو عرفك؟ Oh my God، no ما احلاهم. Sorry ما متعودة. كنت دخليه. لا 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 لا، ما عم بتشوفوا الشيء اللي موجود هون. هذا منظر. هذا لا للشاي، مو اسامة بحب الشاي؟ منظر منظر رح احطه، ما في لا اسامة يشرب منه شاي ولا انا. طب كملي. ولا كملي كملي. جبتيه مشان انه عملكم شاي فيه للعزيمه؟ هاي فكرتيني رح احط لكم اياه. حبيبتي شوفي بشو بعملكم شاي. فكرة رح اختار هاد فوق هاد. شوف الغطا، شوف الغطا متعوب عليه يعني. Aesthetic. شوفي. أسامة؟ إيه؟ عنده اثنين منه، ما بيقدر، مو للقهوة وواحد للشاي، لا اثنين للشاي. bro كثير بيشرب شاي. wow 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 نارين. okay هلا رح ننتقل للأكبر. فاكرة رح هدول كاسات صح؟ فاكرة رح استخدم هدول، ما احط لكم هدول. مش حاطة المعلقة. ما بعرف وين. okay لا لا متعوب عليها، متعوب. شكرا. oh wow خلص تعي عندي بدالي انا بقوم. تعي قد ايه افتحي. روحوا على بيته اعملوا unboxing. عم تمزحوا. لا تقولي فناجين. كاسات شاي. إيه ها هدول بينشرب منهم، هدول حيشرب منهم اوسي. شوفوا شو عم شربنا. oh wow شوفي الصحن طالعي، حطه جنبه. ثواني. 12. صعبة كثير، صعبة اليوم. ليش عم تعمل؟ عم اعاني. نيوكاسل. oh wow اخوي نيوكاسل فريق قوي، فريق كثير قوي نيوكاسل، بيطق السيتي، بيطق الليفر، بيطق يلا شوفي كثير فرق بالدوري. انتوا حتشربوا من هدول، الخيال والواقع. هدول 12 حخبيهم. دوري، ما عنده شيء. بتعرفي الخزن اللي بخبوا فيهم يعني بلور وقصص؟ رح اجيب وحده احطهم فيهم. والله انا بشتهي يكون عندي هي الخزانه. صح؟ لا لا نارين خلص هديتك. افوز. سوف نحتسي الشاي، هي احتساء، هي احتساء، هي احتساء للشاي، هي بنشرب. هي tea، هداك شاي. wow اعطيني hug. thanks. so في منها أربعة. أربعة. وحدة إلي. وحدة إلي. لك، okay لأنه أنت جبتيهم. وحدة لأوسي ولجلال. وأن بس نخلص كاستنا بنغسلها بنعطيكم إياها. أنتوا بالبيت. wow ما أحلاهم. كان بدي أجيب لك أصفر بس ما عاملين teapot بالأصفر. ما عاملين teapot. خد جيبي لي واحد للقهوة هيك شيء صغير. أخذت وش صح؟ okay.